No. ما تتكلمش يا ابوك هيعرف، ابوك هيعرف. ايه اللي فيه؟ انا كنت بهزر على فكره، مش بعمل. ما تعيطش يا اخي. انت بتضرب اخوك ليه؟ لا يا بلا، انا قلت لك اللي انا كنت بهزر معاه، مش هتصدقني طبعا. لا ما تخافش، مصدقك انت، بس هتاخد علقه صغيره. ليه؟ عشان عايز افك دماغي كده شويه، كنت متضايق عايزك تنضرب شويه كده. ليه؟ لا ما تخافش، هتنضرب شنجره من جتين. ايه ده؟ لا ده رقم ما خدتوش في المدرسه. تعال لي يا روح امك.